يا أخوي ما نمت زين مسبتك، أشغلتني أنت وش خيرك؟ يا أخوي أنت مزعج، شو صابرين عليك عيالك؟ مرة عندليب الحين اللي ما تشاخر. يا أخوي تراك ترد نمر وأنت نايم. قل لا إله إلا الله. شاخر قد سافرت معه؟ لا والله لسه. والله ما أنصحك. لا هو إيش تتوقع الدبرة؟ ما يعتمد على السبب، لأنه عادة الشخير من 4 أماكن، يعني مشاكل الأنف في الحاجز والقرنيات واللحميات، ولا ممكن يكون من الفم البلعوم اللي هو اللهات طويلة خلقة، ولا اللوز كبار اللسان. بعض الناس لا خلقة الفك السفلي مثل الراجع من لا ما شاء الله عليه. والأخير اللي هو الأرقبة، إذا كانت قصيرة إذا كانت عريضة أو لا، هذا السبب الأخير. قلاب ولا سادة؟ لا ما عليه خلاص. طبعا اللي عندهم يشخرون دائما ننصحهم انه يجي يسوي تقييم عشان نعرف وين مكان الانسداد وش الحل المناسب، وكذلك ايضا ننصحهم انه يروحون لطب النوم، عياده طب النوم، عشان شيء يتاكدون هل في انقطاع بالنفس اثناء النوم ولا لا، لانه ممكن يحتاج الكمام. وان شاء الله ما قدامه العافيه. تسافر معي؟ الله انت تشرى اخوتك تشرى لا في وقت ما عليك شهر ولا من غير لا ما عليك شد ولا شهر بدون؟ بدون شد ولا بدون؟ المهم اسمع، عاد أشوفك تنام عندنا. سم.